ومعانا الاستاذ لفتة والاستاذ مزراب، وعايزينهم يشرحوا لنا الوضع عامل ازاي بالنسبه لهم يعني كقطط شوارعيه وكده. صباح الخير يا استاذ لفتة. صباح الخرا على دماغك. كنا عايزين نعرف الوضع عامل ازاي عندكم. وضع ايه؟ وضع انتوا خليته فيها وضع. تبقى ماشي في الشارع في امانه الله معدي جنب واحد تلاقيه اللي قام رفسك برجله يقول لك الحق يا جدع كورونا. حصل ده حتى الشبار اللي بطنه ضربه اللي بيبقى مرمي على الارض في سوق السمك ما عدناش لاقيينه لموه كله. وتيجي تكلم جمعيه الرفق بالحيوان يقول لك عكموا الحيوانات. عايزين تموتونا بالكحول موتونا. ايه ده؟ طيب يا استاذ لفتة، ما انتوا ممكن تصبروا نفسكم باكل الحيوان عما الظروف دي تعدي يعني. اكل حيوان ايه يا بهيم؟ اي قط بيطلع الوقت على سطح عشان ياكل اكل حيوان بيترق له. حصل انا ذاك النهار كنت مضروب بمقشه بلعب بسبب اكل الحيوان. الناس بقت جيفه.